ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي اتم صحة ان شاء الله. اليوم غادي نقدم معكم الكفتاجي، كيقولوا ليه وصفه تونسية 100%. كانت ذوقتني واحد الاخت عزيزه عليا والصديقه وعجبني بزاف، وقلت لها وريني الوصفة كيفاش كديري لها، وراتني وليت كنديرها دائما. غير هي مفاوته انا وياها غير بواحد الحاجة، هي كتقلي الخضرة وانا كنديرها في الفران بلا زيت بلا والو، وكيجي زوين بزاف بزاف بزاف. شوفوا معايا كيفاش كتجي وصفه بنينه بزاف، واللي دارها ما يبقاش يقدر يتخلى عليها نهائيا. شوفوا كيفاش كتجي معايا. ندوزو على بركة الله المقادير وطريقه التحضير.